حكايتنا النهاردة عن مجموعة من القبائل المتفرقة اللي عاشت في الدول الإسكندنافية في شمال أوروبا، واللي بالمعنى الحالي هم دول النرويج والدنمارك والسويد وأيسلندا. شعب همجي بكل ما تحمله الكلمة من معنى. الهمجية في أسلوب حياتهم بينهم وبين بعض، مش بس مع الدول اللي بيحتلوها وبيغتصبوا أراضيها ومقدراتها. بيعبدوا الوثنية وبيعتمدوا على القوى المفرطة والمبالغ فيها وحب الدم في كل مكان. لما بيحبوا يهزروا مع بعض في السباحة أو المصارعة وقت الفراغ، كان لازم طرف من الطرفين يخرج حي والتاني الخسران بيبقى ميت على نقالة. يعني لو اتصارعنا هفضل أضربك لحد ما أموتك، ولو على صعيد منافسات السباحة أنا مش هلعب معاك مين يسبق مين يعني. لا خالص، الكلام ده كلام صغير. أنا هفضل أحاول أغرقك لغاية ما تغرق بالفعل وتموت، واطلع من المية هيص واقول هيه هيه انا الكسبان. النهارده جايين نحكي عن القساة في القلوب والمتحجرين في العقول، عن الشعب اللي عبد الوثنية وقدس إله الحرب وعاش ومات ملوش قانون محدد يحكمه. خش عليا بالزوم إن يا عم سعد، أيوه بالزوم إن، عشان أقول لك جهز نفسك لحلقة قوية من العيار التقيل. وما تنساش تقول لنا في التعليقات رأيك في المحتوى. اتناقش زي ما انت عايز، قلوبنا مفتوحة لكم ومرحبا بيكم. مع أخوكم محمد فرج اللي جاي لكم من الزمن اللي كان، وبيتشرف بتواجدكم معنا دايما في حياة زمان. الفايكنج اتسموا النورسيين أو النورس مان، وتعني الشماليين لأنهم سكنوا في شمال أوروبا واتكلموا اللغة النوردية. إنما النظرية بتقول إن اسم الفايكنج معناه القراصنة، وهم كانوا قبائل عادي زي أي قبيلة، مفيش أي قانون بيحكم. بيقدسوا إله الرعد، أما إله الحرب هو الأهم واسمه أودين أو أوزن في بعض الروايات. كانوا بيرتدوا جلود الحيوانات عشان يكملوا حالة الرعب في نفوس الأعداء. لما كان طفل عندهم بيتولد مش على هواهم أو يلاحظوا إنه ضعيف أو فيه عيب خلقي أو تشوه معين، كانوا بيرموه في البحر. ولو كان مشوه أو فيه عيب في جسمه في أي مكان، ما ينفعش يعيش بينهم لأنه مش قد المقام. فبعض القبائل التانية كانوا بيرموا الطفل لأي حيوان ياكله عشان يخلصوا منه، في منظر مقزز وبشع ووحشي جدا. ايه بقى اللي خلى الفايكنج يتجهوا للبحر ويسيبوا أراضيهم؟ في القرن الثامن الميلادي شعب الفايكنج كانوا بيزرعوا زي أي شعب، لكن عددهم كان كبير جدا وكانوا بياكلوا كتير، وفصل الصيف عندهم قصير، والزراعة ما كانتش بتكفي الاحتياجات اليومية، وبالتالي كانوا طول الوقت عايشين في الجليد. من هنا قرروا إن هم يشقوا البحر بالسفن الحربية اللي برعوا في تصميمها عشان يلاقوا مناطق جديدة. وصلوا لجزيرة في بريطانيا على الساحل، والشعب الإنجليزي اللي كان على الجزيرة كان مسالم جدا وترحاب. وهوب دبل كيك الفايكنج بكل همجية لما لقوه شعب مسالم، هجموا على الكنايس وحرقوها في منظر بشع، وقتلوا كل الموجودين على الجزيرة بلا رحمة، وسرقوا كل حاجة من أكل وشرب ومواشي ومواد غذائية وذهب، وأسرى كمان من النساء لأن هم بيحبوا النساء قوي. وبأسلوب أكتر همجية ووحشية من التتار، انطلق شعب الفايكنج في كل مكان وحاولوا إن هم يغزوا كل الأماكن يمين وشمال. وده لما لقى العواطلية في الشعب إن الغزوة الأولى جات بثمارها وسمعت في كل الأرجاء، قالوا طب ما الاحتلال حلو أهو، نهجم ناخد اللي احنا عايزينه من ثروات وغنائم ونساء وغذاء وذهب وفلوس وكل حاجة، ونرجع تاني أو نقعد على الأرض اللي احتلناها. ما يلا بينا يا رجالة نتوسع ونحاول. الهجوم كان على دور العبادة من كنايس وأديرة عشان ينهبوا الذهب اللي فيها ويضمنوا حقهم، وبعدين يتدوروا على الشعب والثروات الفردية ويستحوذوا عليها. كمان أمنوا بأسطورة الإله أودين اللي بتقول إن هم لو ماتوا في ساحة المعركة هيكونوا رفقاء إله الحرب في الحياة التانية، وهيكونوا معاه سعداء جدا بعمر مديد. النظام الاجتماعي الغريب للفايكنج، كانوا متعودين على المناوشات والصراعات بين الشعوب، ومن حق أهل المقتول إن هم يقتلوا الجاني أيا كان السبب، وكان القانون بيجيز القصة دي وبيخلي الكل كاره بعضه. وكانوا بيستخدموا وسيلة قانونية تانية، وهي مبارزة بين الأشخاص المتنازعين، وممكن حد من العيلة يتطوع بدل حد لغاية ما طرف يخلص على التاني، بشرط تساوي الأسلحة المستخدمة في الدفاع والهجوم من دروع وحروب. وفرضا لو حد انسحب من ساحة المعركة، كده المنسحب يعتبر مهدور دم، واللي يشوفه في الشارع يمرجحه.
غالبية النساء الأيسلنديات كان ليهم علاقة بإن أسلافهم كانوا غنائم للفايكنج. كمان كانوا بيستخدموهم لقطع الأشجار والتجديف والمتعة وتضميد الجراح بعد ما اكتسبوا خبرة من الطبيعة. لما يتوفى أسيادهم بيتم التضحية بهم كقرابين بشرية للتقرب من الآلهة، على عكس النظرية السائدة بإنهم ضحوا بالأطفال. لأ، هم ضحوا بالنساء اللي مش منهم واللي تم الحصول عليهم كغنيمة من الحروب. كمان الأسرى كانوا بينضموا بهدوء للجيش بدون أي اعتراض على الإطلاق، ولما حد بيحاول أو يتجرأ يعترض بيكون عقابهم بالنار في الوجه، بالإضافة لتقطيع الأيدي والأرجل. إيه أكبر مشهد دموي لا ينسى في تاريخ الشعوب المحتلة من الفايكنج؟ يعتبر المشهد الأكثر دموية واللي اعتمد الفايكنج تخويف بيه الشعوب المحتلة هو إن الضحية الأولى ليهم في البلد اللي بيحتلوها بياخدوها من غير ذنب، ويشقوا ظهره ويكسروا عظم العمود الفقري ويسلخوا اللحم بين الضلوع في الخلف والأمام لغاية ما الضحية تستجدي الموت. وهم طبعا مش هيرحموها، لا، ده بيدلقوا الملح على كل جزء من اللحم الباقي والعظم كمان، ويسيبوها متعلقة مصلوبة لغاية ما تلفظ أنفاسها الأخيرة بعد عناء وألم لا يوصف. الطريقة دي بالمناسبة بتسمى النسر الدامي. كمان اعتادوا على تشويه جثث الضحايا بعد الموت، وده اللي أكدوا اكتشاف الجثث للضحايا في النرويج والسويد في المقابر الجماعية. الهياكل كانت مقطوعة الرأس تماما وبيتم وضعها مكان الأقدام من أجل التحقير للجثة نفسها. الأسباب اللي خلت الفايكنج يتفوق في همجيته واحتلاله للدول. الفايكنج وصل لبريطانيا وفرنسا واحتل أجزاء كتيرة من البلاد دي. وصفهم الإدريسي بأن حملاتهم امتدت من غرب أوروبا حتى آسيا الوسطى، ولعل تفوقهم في صناعة السفن الخفيفة اللي بتشيل أعداد كبيرة جدا شجعهم على الغزو السريع. وصلوا روسيا وأمريكا قبل كريستوفر كولومبوس، حاربوا بالسيوف الحادة الخفيفة السهلة في التحكم، بالإضافة إلى أنهم فيهم جزء من شعب المايا في الحصول على مخدر للألم في المعارك بيخليهم أكثر نشاطا وحيوية في الغزو، وده بناء على تحليل العلماء والمؤرخين لشخصياتهم وفرط حركتهم في كل اتجاه ومكان. إنما بعض التحليلات العلمية الأخرى قالت إن سبب نشاطهم وهياجهم غير الطبيعي في المعارك فطر السيبوسايبين اللي كان بيسمى الفطر السحري، واللي كان بينمو فقط في بلادهم، وكانوا بيعتمدوا ياخدوه قبل المعارك عشان فيه مركب كيميائي بيزود الطاقة أضعاف مضاعفة ويرفع مستويات الأدرينالين لأقصى مراحلها. إمتى تقابل الفايكنج مع المسلمين وإيه اللي حصل بينهم؟ الأندلس كانت دولة قوية بقيادة عبد الرحمن الأوسط، والشيطان لما حب يلعب في دماغ الفايكنج إنه يتحدى الأندلس عام 844 ميلادية رسيت السفن الهمجية للجماعة دول في لشبونة المسلمة وقتها. لم يستعد المسلمين للغزو في الوقت ده. الأسوار الرومانية القديمة عبرها الفايكنج بسهولة، ولكن الفايكنج انسحب لما هاجمها الشعب بكل قوة ليصل 50 سفينة ناحية إشبيلية، والأمير عبد الرحمن الأوسط بعت إمدادات، ولكن الفايكنج كان الدعم ليهم مستمر من السواحل لغاية ما الأوسط قال الكلام ده مش هينفع ولازم يبقى فيه حسم، وهوب اتقابلوا في المعركة الكبيرة بكل قوات الأندلس، وتم طرد الفايكنج وحرق أسطولهم وقتل ما يقارب 1000 واحد منهم شر قتلى. عبد الرحمن الأوسط حول السور المتهالك لسور عالي جدا وكبير عشان يمنع أي غزو تاني. نهاية الفايكنج للأبد. ملك إنجلترا هاورد جود ألحق بالفايكنج هزيمة تانية وموجعة بعد هزيمة المسلمين، وده كان في موقعة ستانفورد بريدج، وهزمهم لما حاولوا يغيروا على البلاد، وبالتالي تم تسجيل آخر غزوة ليهم، واندمج الباقي منهم مع شعوب أوروبا عشان ينهوا على الأسطورة الدموية ليهم، لأنهم كانوا همج حتى في طريقة تعاملهم في الحروب. بيتعاملوا بدون تنظيم وبيعتمدوا على القوة في القتل أكتر من تنظيم القوات ما بين الدفاع والهجوم والميمنة والميسرة، وبالتالي أي شعب قوي باسل ومنظم قدامهم هيقدر يهزمهم في ساعات قليلة. وده يثبت نظرية إن نعمة استخدام العقل بنظام وحكمة ممكن تهزم القوى الغاشمة لو ما كانتش قوة منظمة. احنا كده خلصنا، وأسفين لو كنا طولنا عليكم. ما تنسوش تقولوا لنا في التعليقات رأيكم في حكاية النهاردة، تدعمونا بلايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من عشاق الماضي. فريق عمل حياة زمان يتشرف بمتابعتكم على صفحتنا على الفيسبوك،
حياة زمان واستوديو حياة زمان. ولو بتشوفنا على اليوتيوب اعمل سبسكرايب ولايك، ولو عجبتكم الحلقة ما تنسوناش في الشير. ولو عايزين تعرفوا عن تاريخ حكاية أو قصة معينة أو نشأة ونهاية شعب بعينه ابعتوا لنا وقولوا لنا في التعليقات، وهتلاقوا إن شاء الله طلباتكم أوامر. السلام عليكم ونشوفكم على ألف خير.